بقول لك ايه، نعم. انت نكشه شعرك بتصوري كده ليه يا ليه؟ مامي؟ نكشه شعرك كده ليه؟ ما بقى لسه كنت عاملاها. طيب في حاجه عاوزه اقولها لك. قولي. امسكي اعصابك. ماسكاه. ماسكاها. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وسعاده. النهارده بقى مامة نانسي محضره لها مفاجاه، ويا ترى ايه المفاجاه ويا ترى ايه رد فعل نانسي على المفاجاه؟ تعالوا نشوف مع بعض. في ايه؟ انا تعبانه وانت عارفه، وانا كنت عند الدكتور. مالك؟ انتي بتصوري ليه؟ انا انتي بتعملي مع نفسك؟ لا والله العظيم. طب ما انا كنت عند الدكتور قدامي. ايوه، طب امال في ايه؟ طيب حصل لك حاجه؟ لا، حصل لي ده. انتي بتقولي ايه؟ حامل. قولي يا ام نانسي، شوقتينا بجد. ايه بقى المفاجاه؟ يا رب تطلع مفاجاه حلوه وتعجب نانسي وتعجبنا كلنا. قولي يا ام نانسي، بتقولي ايه؟ كلمي جد. هي دي المفاجاه؟ ده بجد؟ يعني انت في الاخر طلعتي حامل؟ لا انت كده فاجئتينا كلنا وكمان فاجئتي نانسي. ربنا بقى يستر من نانسي بقى، ربنا يستر بجد. انتي بتهزري يا مامي؟ لا والله مش بهزر، حامل. ده بتاع نوح. نوح ايه بقى؟ انت بتاع نوح. والله العظيم حامل. احلفك ان هو مش بتاع نوح. وحياتك عندي حامل، حياة ربنا حامل. لا هو انتي يعني لما تروح عند الدكتور هي ده الموضوع بقى شكله كده يعني كبر، والموضوع شكله صدمة لنانسي، ومش عارفين بقى نانسي هتتعامل مع مامتها ازاي. تعالوا بقى نشوف مع بعض صدمة نانسي ورد فعلها ايه. اقول لك خدي اعملي تحليل لحم. عملت تحليل حلقة اهو. بصي بصي. ما اكذبش عليكي، ايه مالك؟ على فكرة بابي لو شاف منظرك ده هيزعل جدا. هو ايه ده؟ احنا عاوزين نعمله مفاجأة انا وانتي على فكرة، يعني ما تبقيش مش باردة كده. خلاص بقى يا نانسي، مامي نفسها تخلف بنوتة كده حلوة، حست ان انت على وش جواز فعاوزة تجيب بنوتة كمان. وبعدين بابي لو شافك بالمنظر ده هيزعل على فكرة. يعني قولي بقى لمامي الف مبروك ولمي بقى الموضوع. يعني مامي متجوزة ونفسها تخلف كمان مرة، ايه المشكلة؟ هو انتي بتتكلمي بجد؟ ايوه بتكلم بجد. هو يعني ايه حامل يعني؟ هو ايه اللي يعني ايه حامل؟ ايوه في يعني السن ده؟ هيجيب لك اخت عسولة زيك. هو ايه اللي اختي يا ماما؟ انتي بتقولي ايه؟ هيجيب لك اخت صغننة. مامي انتي كبيره. ايه كبيرة دي؟ ايوه كبيره، يعني انت مش صغيره يا مامي. هو انت شايفاني انا شحطه قدامك، المفروض انا اللي اكون حامل دلوقتي مش طب انت. ماشي، انت اتجوزتي وما حملتيش يعني ولا ايه؟ مش ايوه فاهمة. ماشي، بس مش معنى ان انا ما اتجوزتش ان انت خلاص انت تحملي. انت بتقولي ايه؟ خلاص بقى يا نانسي، الموضوع بقى محرج الصراحة. يعني انت كده احرجتنا كلنا. مامي نفسها تخلف كمان مرة، سيبيها تخلف كمان مرة. وبعدين عيب تقولها انت كبرتي. هي اضرب نفسيها بقى عايزة تخلف كمان مرة، ايه المشكلة يعني؟ يعني انت بكرة برضو تتجوزي وتخلفي وبنتك هتقولك نفس الكلام. ايه يا مامي؟ يعني بجد انا منظري قدام الناس واقول لهم امي حامل؟ مش لازم تقولي، انا هقول. مامي ما تهزريش بجد والله. والله ما بهزر. قولي ان ده بجد هزار. ما بهزرش. ايه يا نانسي ده؟ انا كنت فاكره ان انا بصورك علشان ردي فعلك هيكون حاجه تبسطني يا نانسي. اتبسط ازاي؟ انا كنت فين والكلام ده؟ يعني انا كنت فين؟ ايه اللي بتقوليه ده يا نانسي؟ ايه كنت فين دي؟ كنت مع الملايكة بتاكلي رز بلبن. انت كده احرجتي مامي واحرجتنا كلنا الصراحة. هو في ايه يا نانسي؟ وما تحسسنيش كنت بجد في ان انا اوضتك. رافعه القرون يا مامي. كنت في اوضتك لا ما تقوليش كده يا ماما، بجد ما تقوليش كده. لا انا عارفاك انت مش كده. انا مؤدبه. بجد يا ماما ما تعمليش كده. لا انت مش كده يا مامي. ايوه انا مش كده. انا زي ما انت متوقعه. ماما ما تهزريش. نانسي، يعني بدل ما انا وانت نخش نوضب علشان بابي نوضب ايه يا ماما؟ نوضب في الجريمه دي يا مامي؟ انت بتقولي ايه؟ انا كبيره ما تهزريش. يعني ايه كبيره يعني؟ انا كبيره. انا كبيره يا امي. انت يعني ايه انت كبيره فاهمه؟ يعني؟ ايوه انا فاهمه يعني ايه. ايه انت كبيرة وايه العبط اللي بتقوليه ده؟ بعدين انت كده احرجتي مامي. خلاص يا نانسي بقى، يعني عيب كده. يعني هو عشان انت كبيرة يعني ما تخلفش كمان مرة؟ لا عادي حبيبتي، تخلف ومرة واتنين وتلاتة كمان. كبيره يعني؟ مامي يعني انا منظري ايه وانا امي حامل؟ وبعدين يعني هو انت بعد السنين استني دي معلش، كلها- منظرك ايه وامك حامل؟ هي امك مش متجوزه؟ ايوه متجوزه بس انت. طيب يعني هو سيد هيقعد على؟ انا شحطه. انا عندي 21 سنه. ايوه سيد ابنه الكبير 11 سنه، يعني لسه محتاج. في ايه يا نانسي؟
عيب يا نانسي. قولي بقى ان انت كنت ناويه لا، في لا الفيديو والله. اللي هو بتاع الفالنتاين ان انت تفاجئي بابي وتعملي لا حاجة. والله العظيم ابدا، عيب عليك. ما خلاص بقى يا نانسي، احرجتينا كلنا، عارفين ان انت شحطة على وش جواز، هو في ايه؟ يعني ما كنتش ناويه. لا خالص خالص. طب دلوقتي لو طلع ولد اوكي مبلوعه، انما لو طلعت بنت دي نحلها ازاي بقى؟ ياه، هترحم من تناكتك ومعيشتك يا ماما ما ورخامتك. تهزرش بقى بجد، لا ياه، هتكون هي بقى اللي على الحجر. لا يا ماما ما تقوليش كده، ما تقوليش كده بجد. ده انا هجيب لها حبه حاجات. مامي انت ما تقوليش كده، مامي بجد ما بهزرش. استني بس تيجي بيت. هو حرام ان انت تيجي بيت تنزليه؟ تيجي بيت. هو حرام؟ ايه، ما تقوليش كده، حرام عليكي. يا مامي لا، انا مش قابله ان انا يكون عندي اخت، انا مش عايزه. عاوز اقولك يا نانسي ان انت احرجتي مامي بالاسئله المحرجه اللي انت قلتيها النهارده كتير قوي، وبنات زيك كتير قوي كده بتتدخل في خصوصيات الكبار. سيبي مامي وبابي يعني يدوروا حياتهم زي ما هم عايزين، اكيد يعني شايفين نفسهم ان هم لسه قادرين ينجبوا وقادرين يجيبوا طفل كمان. فبلاش الاسئله المحرجه دي للكبار. بكره تبقي ام، وبكره تعرفي ازاي برضو ان انت زي ما سالتي مامي بنتك هتسالك نفس الاسئله. تعالوا بقى يا جماعه كده نسمع نانسي مامتها وايه الكلام اللي هيدور وهيعملوا ايه في الاخر. انا خلاص اتعودت ان انا ما يكونش عندي اخت. حرام تكوني انانيه يا انا مش انانيه. أنانية، بس انا كبيره. لا انا هجيب لك انا بيبي، انت مستعجله ليه؟ انت أنا اتجوزتي هتجوز، عشان تجيبي؟ هتجوز السنه دي وهجيب لك. بس ما تعمليش كده بجد. لا قولي بجد ان انت تهزري. والله ما بهزر، عيب عليكي. انت شفتي التحليل؟ ايه يا نانسي، في ايه؟ انت بتعيطي بجد؟ ده انا ازعل منك جدا والله هزعل منك يا نانسي. انت بعيط يا مامي، انا بس متفاجئه. والله لا ازعل منك يا نانسي. على فكره كده هتاثري في نفسيتي، وانا بجد يعني انت شايفه انا تعبانه ازاي؟ ايه؟ مش عارفه اقول لك مبروك. لا قولي مبروك وافرحي لمامي حبيبتك. افرح ايه بس على المصيبه دي؟ مصيبه؟ وريها لي كده. ربنا يكملها لي على خير يا نانسي. لا لسه مش هبان دلوقتي يا نانسي، وريني بس. مش هبان دلوقتي. هي انا بنوته؟ هتموتيني. بس هي اوعي عادي يا ماما والله. اوعي هبص نفسي. لا اهدي بقى، اهدي قولي دي خلاص. يلا علشان نحضر لبابي نفاجئه. اقسم بالله يا ماما لو طلع مقلب بجد مش هسامحك. وحياتك عندي ما مقلب، ما تقوليش وحياتك عندي. وحياة البيبي اللي في بطني خلاص مقلب. هسامحك لو طلع مقلب. وحياة البيبي اللي عندي مش مقلب. نانسي انا انت اصلا عامله يعني بيبي فيها؟ لا ده دم. يعني ايه ده؟ ده دم ده بياخدوا دم من ايدي ويعملوا تستحمى. لا والله. اه ايه يعني ده؟ اه يا مامي برضه عندي فوبيا من الدم. اللي مجنني ان دي تاريخها 5/2. 2 يعني ايه؟ 2. يعني انت خلاص فعلا حقيقي حامل؟ ايوه حقيقي حامل، حقيقي. النهارده ايه 5، يبقى حقيقي ولا مش حقيقي؟ عيطي بقى ولعي. المهم ان انا اجيب يا نانسي، اجيب بنوته صغننه حلوه كده. ما تقولي جميلة بنوته، داليا. هنجيب طفل مش طفله. بنوتة. عموما ايا كان ربنا يكمل لك الحمل ده على خير ويصبرني طب قولي بنفسي راضيه. يصبرك على ايه؟ ويصبرني على اللي انا فيه. ازعل منك والله العظيم. انا كبيره مش صغيره. انت اقول كبيرة؟ لاصحابي ايه؟ اقول لاصحابي كنت فين مامي عارفه الكلام ده؟ متجوزه وبابي متجوزه. ايوه يا مامي متجوزه بس خلاص. والست الصالحه ما ينفعش. خلاص زمان. اسمعي بس، الست الصالحه ما ينفعش تقول لجوزها ما تقوليش كده. ما ابدا لا انت مش كده يا ماما، ما تعرفنيش بجد ان انت مش كده. انا لازم ارضي جوزي واجيب له بيبي. انت بقيتي من الناس اللي هم بتوع ياسمين عز ولوسي السيد والجو ده. ايوه لا مش مصدقه. انا خلاص يا جماعه تقبلت الموضوع والحمد لله على كل شيء. ويعني انت ربنا يصبرني